خبز العباس. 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 رسالة لكل شخص راضي تماته، سد حلقك ولك عم احنا قادر. رسالة لكل شخص راضي تماته، سد حلقك ولك عم احنا قادر. شعب طلق بعد وتماشي الاسباع اذا انت خنيث من الولادة.